السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ مزيان؟ مرحبا بكم عند خيرة البلاد ديالنا والزانية الحرة. هانتوما شوفوا السلعة كيفاش دايرة. قرب عند الناس، قرب، ها انت شوف الزيتون البلدية البكر. الزيتونه كاينه اللي عندها 300 عام 400 عام، يعني الزيتون ديالها كيكون خاطر وكيطول معاك. اجي نوريهم السلعة عاوتاني. هانتوما الاخوان اللي بغى الزيتون ديال التحماط ها هو، ديال التهراس ها هو، بلديه طبيعية. حنا كنزوقو هنايا السلعة باش يشوف ال client ديالنا، باش كيجي داكشي كامل محطوط فوق الطبلة. ها انتم شوف الزيتون محمر، الزيتون كاين الحامض، كاين الزيتون، كلشي هادشي هدايا بلدي ديال البلاد. قرب لهم وريهم الزيتون ديال البلاد، وريهم ها الزيتون. شوفوا السلعة كيفاش دايرة، هادشي هذا كامل ديال بلادنا وزان. كما كتشوفوا الاخوة هذه الزويته ديالنا، هذه الزويته البلدية. شوف البلدية الحرة، واخا تضرب عندك حتى 20 عام راه قادر تستثمنها وتاكل بحال كانها ديال العام الاولاني. شوف كيفاش دايرة السلعة، هذه هي حتى هاي. شوف السلعة كيفاش دايرة، اللهم بارك. كنصيفطوا لجميع المدن برا والداخل، فين ما كان كنصيفطوا وضوء ورجع عليا. كنفطروا منها كل صباح، ما بقيناش نسخاو بها سبحان الله. عندها واحد المذاق رائع، اللي كياكلها كيجي عندنا كيولي يدي. ومرحبا بالجميع فين ما كان، في اي بلاصة. صيفطنا للرباط، لكازا، لطنجه، صيفطنا لبرا الخارج، كل واحد كيقول لنا تبارك الله عليكم. وعندنا فيديوهات ديال الناس الشهادة ديالهم. قربوا هنايا عندنا البيدوات هنايا، اللي بغى شي بيدو عامر حنا كنهنيوه، من عوض ما يديها ويهرسها حنا يدير شوية، مني ما عوض ما يديها ويهرسها كنعطيوه حنايا السلعة من عندنا. هاي شي هاي direct حيد لها غير الماء وياكل. مرحبا به. ها انت شوف كاينه هادي مهرسه، ها انت كاينه هادي مهرسه، حيد لها غير الماء ودير الملحة وكل. كاينه هادي هي الا بغيتي تحمضها، هادي باقا ما مدقوقه ما مشرطه، دير فيها اللي بغيتي انت. شوف كيفاش دايرة هادي، كيتسمى حتى كتديها حمضه، ولا بغيتي تهرسها كتهرس اللي حبيتي كدير لها. حنا ال client ديالنا ما كنخليوهاش يمشي بلاش، كيجي عندنا بنادم براني كيكون باغي غير الحامض كنعطيوها له بلدي، كاين اللي كنعطيوها له فابور من عندنا، ال client ديالنا كيجي كيدي من عندنا كنعطيوها. وهذه هي زويتنا، هاد الزيتونه ديال اللي هنايا في البواده. قرب لعندي محمد، ها هي مشرمله ناضيه، عندي مشرمله في الدار. بسم الله، داكشي يا سلام، غادي تاكلها وغادي تعاود تجيب من عندنا ان شاء الله. اللي حاب شي حاجة مرحبا به. هذه هي الصابه، ندور نوريهم الصابه. عندنا الزيتون كامل ديال البلاد، كيما ديتيه ال rendement تبارك الله كيعطي حتى 20 22، كاين الصابه اللي عطاتني حتى 24. بحال هاد الزيت هادي هي الزيتون ديالها، هادي عطاني 20 نيشان. هادي على البارحة عمرتها. واللي حاب نعطيوها البلاصة صور لهم الماكينة. وقف، هادي الماكينة معصره دار الضمانة، معصره دار الضمانة جات بعيدة على وزان ب 3 كيلومتر. هادي هي الدخلة ديال وزان، من هنا بعيدين حنا لوزان ب 3 كيلومتر. يعني غادي تجي تشد الطريق الرئيسية بحال اللي شاد طريق الرباط، غادي تلقانا حنايا الاولين. نوريهم صور لهم الطريق. هذه الدخلة اللي ماجي من الرباط، هذه هي الدخلة، غتكون غادي تلقانا حنا الاولين بعيدين على وزان 3 كيلومتر. اللي بغى يتواصل معايا في الواتساب او شي حاجة كنصيفط له localisation، كيجي عندي حتى للبلاصه. كاين الزيت كيجي عندي حتى للبلاصه، كاين الزيت، عندنا الزيت، عندنا الزيتون محمض، عندنا الزيتون مشرمل. بغيتي الشريحة كنصيفطوها، اي حاجة بلديه ديال المنتوجات ديالنا ديال وزان كنصردوها. اي واحد بغى شي حاجة، الزيتون، صوبه، بغى يطحن راسو يدخل الماكينة حدانا، يدخل مرحبا. اللي بغيتو هذه هي البلاصة ديالنا، واللي حاب شي حاجة مرحبا بالتوصيل باي حاجة، كنوصلوا لجميع المدن. كتوصلك الامانة ديالك حتى لبلاصتك، كتصيفط لنا مثلا الفلوس ديالنا، كتوصلك الفلوس حتى كتوصلك السلعة ديالك حتى للبلاصه. شوف ورد عليا وعمل لي فيديو، قول لي خويا تبارك الله عليك ولا لا خليها سلعه اللي حبيتي مرحبا. وقطع الله يعطيك الخير والسلام عليكم.